عندي هون شوية مي. وياي دخلت على الكاميرا بسرعة. عندي هون فوق الخل حطيت مي، نص كمية الخل بده يكون نفس كمية الخل، بده يكون نفسها كمية مي مغلية. اوكي. بننزلها هون. بدل السكر راح احط عسل. هلا طيب بس نعمل هاي الشغلة عشان ياخذ المقادير. وقته. بنروح على المقادير. بدي احط رشة ملح بس. بنقلبهم بايدي واحنا بناخذ ام المقادير. عدي ابو شعبان بتمسي عليك يا الله يسعدك يا ام عدي. لبين ما نبلش بشو؟ تقطيع الشمامة. اوكي بس اهم شيء فتحناها عشان يدخل الخل بين شرايح البصلة. تمام. خليها على جنب عندي هون. اشلح الجلوفز. فوت على الحروش يلا. وين نخش سيدي؟ مين منكم بيحكي على الشمام حروش؟ حروش؟ حروش هذه أول سلافة سيدي. حروش أول مرة او بسمعها. شمام. وفي شمام، مش عارف اتوقع بسوريا هذا البطيخ والبطيخ اسمه جبص عند الحلبيه يمكن في ناس يعني بيحكوا بطيخ وشمام. اي ثينك حتى الشمام بطيخ والبطيخ اسمه جبص صح. في منه. عند الحلبيه. في كثير انواع شمام كمان. عندك الكانتلوب، في عندك الشمام العادي الميلن. طيب اسمعني. هلا مليان بالسوق. اي شمامه ما بدي اياها تكون عسل عسل عسل. يعني عادي لو فيها شويه خضار بتطلع زاكيه. اوكي. معك ابو سمره. طلبت من بارادايس حوامده بالسموع الخليل اسمها رقاقه بعدس بالجميل. رقاقه كمان لها اسم رقاقه غير الافضل في فلسطين هيها والعجين غير مصنوع من بزينة. القمح البلدي وعباره عن رقائق عجين طوليه الشكل مع لبن جميد وعدس وقدح الثومه. بعض الاحيان يستبدل اللبن بندوره وعجين وعدس. وهذا ياخذ طبخه لطعم اخر تسمى رقاقه بندوره. الرقاقه انا سويتها بلبن مره هون على الهواء. جميد. شمع ريحه الشمامه. هيك والله يم. ايش شام ريحه احلاها يا اخي. انا بحب الشمام. انت بطيخ ولا شمام؟ بطيخ. انا شمام. انا بطيخ. انا غرام. انا والشمام سيدي. بسويه بالشو اسمه كمان بضربه على الخلاط. بعمله سموذي عصير. اوكي. بحط معه شويه عسل اذا كان بده حلاوه. وثلج. بعمله زي سموذي. بحبه كثير. يعني بحلبه بموسمه. بطيخ يمكن من اول موسم ما ينزل لاخره باكله مره مرتين بجوز. وحتى بيكونوا هذول ضيافه من الناس. يعني بكون عند الناس قاعد. بس انه اشتهيه بشتهيهوش. لا انا بطيخ بشتهي اكثر من الشمام. شوف كيف هيك حبه الشمام تبعتنا محلاها صارت روعه. هلا خلينا ننظف تحتيه. خلي هاي بدي اياها كمان هلا. والله تكشيره مرتبه هي. ممتازه. بناخذ مش قشره واحده، قشرتين عشان نقيم الطبقه المره. هاي هيك. بس 4 دقائق؟ بس 4 دقائق. والله ما راح نلحق نكمل السلطه فيهم هذول. عندي يا سيدي عزيز شنكريشاتي هون. او هلا بسويها بطريقه سهله يمكن. ممكن تزبط. نظبطها. راح اخذ نص راس شنكليش وبشوكه راح افعفصها. طيب اسمع انا بدي اطول هاي من الفرن شو رايك؟ طولها والله. خلاص يلا خلص انت كمل هاي. راح افعص الشنكليش مع اللبنه. هون بنعمل ايش؟ كريمه الشنكليش. حركهم مع بعض. تعرف راح اسويها بطريقه ثانيه. هلا بسوي لك اياها بورجيك كيف. الله. وعندك يا سيدي العزيز. طلع الجمال. هلا اول ما تطلع من الفرن شو بتسوي؟ زعتر. زعتر اخضر. ايوه. حط لك بس هيك شوي. صحه وعافيه. روعه. طيب جهزنا اللبنه. اجيب خيارتي وبدي اقسمها بهي الطريقه. هيك هيك. هاي يعني عشان التزيين بس. تقدر تسويها شرايح. هاي مزعنا الجلوفز مش مشكله. راح اخذ كم من وحده. طيب. عشان معناش وقت. راح اعمل صحن صغير بس. هاي هيك. حطهم على جنب. سريعا وانت بتقطع. صديقي عامر الجهماني الف كل التحيه والتقدير لك. بنت اخته اسمها رهف نجحت بالثانويه العامه. الف مبروك. هاي من خالش عامر بقول لك الف مبروك نجاحك بالثانويه العامه وان شاء الله دائما ترفعي راسهم يا رب. امين. طيب ندورنا على صحن حلو. عندنا هون صحن حلو. بدك من الصحون الكبار؟ خلص نسوي صحن صغير عشان فيش وقت.
ما في وقت بس واهم شيء الشنقليش مع اللبن هنا وتكورهن صح؟ ها وتقسم الشمامه. عم بفكر هلا لا والخيار جاهز، البصلات جاهزات. الزعتر ايوه خلص جاهز، كل شيء جاهز بس هلا بنطبقها. عندي هون الصحن نجيب معي. خذ لك حز هيك على السريع. حط لنا حز وهي الخيار هون. حط هذه هون. عندي اللبنه مع الشنكليش اللي عملناها. روعه. زاكي الشنقليش. عبير عبد الرحمن غوشي، هي قرأت تعليقك ستي الفاضله. مراشد دعبس الله يحييكي وتهني اولاد اخوها بالنجاح بالثانويه العامه. نافذ دعبس، راما دعبس 28 و29 معدلات، وتامر دعبس. يا ريت مبروك يا حبايبي. طيب عندي هون شنكيش، حط فوقيها شويه زعتر اخضر. هذا الشكل. هات خلينا نشق الشمامه. اعطيها شق واحد. هاي هيك على هاللون. نفضيها بالمعلقه. رهيب. طلع البذر اللي فيها بس. رهيب رهيب رهيب. هاي هون الدجاج هذا. هات خلينا ناخذ بس حز واحد زي هيك. حطه بالنص. نقول لك ناخذ حزين، ليه حز واحد. خيارات. هاي كمان حز. نحطه هون. نزينها بشوية خيار. نلف ولف بهذا الشكل. روعة. وهيك وهيك على كيفك. وهيك. عندي مخلل البصل اللي عملناه، طبعا بنصفيه من المي. نحطه بهذا الشكل. عندك شوية زيت زيتون، اخر شيء خلي لي اياه بزدق حلبي. بنحط كمان شوية كريمة شنكليش هون هيك شوي مع فستقاتها. هاي كمان شوي. هاي فستق. يا سلام. هاي فستق. بين زي البوظة هيك. بالضبط. هلا شوية زيت زيتون. روعة. حلوة لما يكون عندكم ناس. منظرها حلو، شكلها حلو، طعمها كثير زاكي. وهيك خلصنا الوصفة. يا سلام يا سلام. حلو. بدنا نحط الطبقين هذول هناك. شو رايك؟ خليهم نقرشهم هلا. ولا اوكي هذول النقرشه؟ هذول النقرة عشان ما نبلش بجماعة طيب تمام. شيف يعطيك الف عافية. الله يعافي عمرك. ابدعت كالعادة، حبيبي كانت حلقة جميلة. تسلم يا حبيبي. فعلا بجنن.